اسمعني يا اخوي، انا من؟ انا من؟ بد وقل قل سهل، قل خالد، قل غازي، قل ياسر. يلا بوسني، اقرا علي، اقرا علي، انا تعال. اخوي هذا خوين في خانه. مراد مراد، شوف شوف الجوال، اضحك اضحك يا مراد، اضحك. طيب اسمع اسمع اسمع، اضحك قوة قوة. عايف الجوال. هذه ويش؟ هذه ويش؟ ساندي. ساندي. لا تخرب مفتاحي، هاته. ليش تخرب مفتاحي؟ ها. خلاص يلا هاك، بس شويش ما تضغط. خلاص؟ خلاص؟ قل اسف. اسمعني يا اخوي الصغير، اسمعني، شوف الجوال، عاين في الجوال، تروح مع البقالة؟ طيب اسمع، وش تبغى من البقالة؟ بساسة. بساسة. تبغى من البقالة ويش؟ بساسة. بساسة؟ واوا. واوا؟ طيب okay، قل okay. ايدو. قل okay. ايدو. قل okay. قل no. No. قل yes. ساس. راد قل كذا قوة، اقرا عليهم، اقرا اقرا اقرا. زايدهم زايدهم يا مراد، زايدهم يا ويلنا مراد، زايدهم زايدهم قوة قوة، زايدهم عانهم زايدهم. ايه مبطيني عنك يا الفكسار يا حزام السعد. هو انا مشغل يا ابو غازي. والله اني رايح لمشاوير ومرني يا خلودي. يا رجال خيرة الله انك تنزل معي، بس تصلي تاخذ اجر، ثم راح وين تبغى، راح المكان اللي تبغى، خلاص اذن وطن اللي معك وروح للمسجد. الله يجزاك، ما منقذك في الاخرة غير الصلاة وعباده الله. الله يجزاك خير. ما منقذتك المشاوير هذه والروحه والجيه. صل واعبد ربك ثم لاحق على الامور الدنيوية، لاحق عليها. ما فيها الا مسجدنا يعني؟ فيه مساجد ترى. ما الاقرب لك تشغل سيارة عشان تروح تصلي هناك؟ لا انا رايح اصلي واخلص مشواري واجي. خلاص صل وانزل، المشاوير لاحق عليها. يبي يطير المشوار؟ لا ما هو بطاير، الحق على الصلاة يا ابو غازي. انزل انزل، اروح معي، اروح خوني للمسجد. والله انك لحية طيبة ونصيحة طيبة من وجه طيب، تراني احب النصيحة يا جماعة. يلا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يمكن تراك رادني عن شر ما ادري عنه. باذن الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. فالنفوس اللي لا تشبع بي ولا تروى بي، ليلها قواتي طويل وشمسها مكسوفه، كل ما ظنيت ظن في طرفها خابي، عندها وهامي ضحاياها ضحايا الكوفة، احسن اجيها زهابي في ظهور ركابي، لا تكلفني وهي عني ما هي مكلوفه، لاجل ما سبب قلق فكري وحرق اعصابي وانشغالي مع قويين الدهر وضعوفه.